الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. سبحان الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. سبحان الله. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. بسم الله الرحمن والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. ما شاء الله. سبحان الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. दूसरा मुझे हुक्म हुआ है कि हदर के अंदर